مسرحيات كرتونيه. شنو هي مسرحيات كرتونيه؟ انا وقت اللي حكيت في تونسي.com حكيت على الطفولة اللي عشناها، ثم برشا حاجات غالطه، برشا حاجات غالطه. اش معناتها نعطيك كف سروالك يترخف؟ بالله برس ام، لا بالله لحظه، لا لا، ثم حاجات graves graves علموها لنا واحنا صغار ويحبون نطلع شجاع. نعطيك كف سروالك يترخف عليه. انا نحكي لك حكاية خشمك براي، شنو هي المساطه هذيك؟ شكون المبدع؟ بالله انا نعطيك فازات اخرين. باهي سيدي، نعطيك بونيا نجيبك في بولونيا. تصاور واحد حلبت الزكار يروح. شنو هي هذيك؟ عليه؟ شنو اين جانب بيداغوجي في التصاور؟ باهي سامحني نعطيك حاجة، نقول لك حاجة، ثم الساعة اغنية تنبأت بالشيء اللي عايشينه تو، لو كان نقول لك ما تدوخ، غنيناها 35 سنة التالي، تعرف شكون الكلمات؟ بيب بيب عم حبيب هز مرته للطبيب اشرالها دبوزه حليب. عم حبيب كان يعلم اللي الحليب باش يتقطع بعد 35 سنة، من 35 سنة ماناش يلعبوا ناس بكري، مش normal. فهمتني؟ انا حكيت على ال dessin animé وما بدا تاثيره على الطفل. انا صاحبي انا نتفرج الكابتن ماجد قتلني بالكذب، قتلني بالكذب الكابتن ماجد قسما بالله يا نوفل باش يلعب centre قعد 3 جمعات عامل هكا واحل، عامل هكا اغزر الساعة الكذبة الكبيرة. واحد الكابتن ماجد عامل هكا غمض عينيه، الساعة جوارات كل واقفين، قالوا لحظة ماجد راهو يخمم، قاعد يخمم، الناس كل عاملين هكا، والله الناس كل عاملين هكا. ماجد جاب الشوط الكورة، تعرف قال؟ قال ساسجل هدفا في مخه في قلبه قالها. والله يا نوفل بسام، ثم واحد اسمه بسام، كابتن بسام قاعد على السور من غادي، الاخر تو قالها في قلبه، بسام عمل لك لن تسجل يا ماجد. يا معلم كيفاش سمعوا بسام الساعة؟ ليه؟ وشوف بصراحة الكابتن ماجد شاط الكورة، وثم بنيه مغرومه بالكابتن ماجد عملت له faux profil يا ودي حاله. يا فريق المجد، يا فريق المجد، فريق المجد، عبدته برجت له الكابتن تاعو شاط. اسمعوا لا هذه بالحق صايرة بالحق. الكابتن ماجد شاط شوطه قال انها لك يا ياسين، هيا ما نجمش نعملها، عمل لك هيا. قلت لك 3 سنين اختي عرست بابا خرج retraite، حاجة grave grave فهمتني. اسمعني، شاط الكورة، مشيت الكورة، الجوارات الاخرين الديفونسيرات تاع كابتن بسام، الكورة متعدية، الساعة الاولاني عمل لك التو واحد غادي apparemment، والاخر بجنبه عمل لك الكره متعدية، الاخر بجنبه عمل لك ها. اسمع اش قال، عاد قال جملة تاريخية اللي نموت ما ننساهاش، عمل لك ها انها تمر، يمر عيش انها تمر. وهو شنو الفازة؟ يبداونا بال dessin animé مدام، فهمتني؟ يعدوا لنا كورة هكاك dessin animé باش نهار اخر كي وزير يقطع بشوية فلوس وكذا، الشعب كله عمل ها انه يمر، فهمت؟ والله donc انا قلبي معبي، نحب نزيد نحكي شوية. اي تفضل. باهي، اختارنا من الكابتن ماجد والكابتن وليد، ها الكره جاية ماشية للبار، وهو شنو نحكي لك؟ شنو نحكي لك؟ 4 سنين 3 سنين كل لا لمدي يجري على ما خلطت البار اللوحة والكابتن وليد. اختارنا من الكابتن ماجد. خويا ثم حاجة اخرى grave، الحاجات اللي تفرجنا فيهم قبل فهمني، à part ان قطة ان جو صرفه قطة صرفه جو ا اي او، ايش معناتها الله اعلم على الحيط هذيك. ده اختاري من هذيك شكلي شكلها فاطمة السرقاء، شكون قال لك فاطمة السرقاء؟ اختاري من هذه عصفور فوق الشجرة يحسب حتى 10، وعليه يحسب الساعة عصفور علاش يحسب؟ تي برا طير يا معلم وجنة والله يا لو شيء يقهر، وبعد يقول شدوني ودرا شنو عصفور، تي برا هذه شنو طابع هذه الدوخ، طابع سكر في الكياس يحسب حتى ال 11. علاش مش 8؟ اختاري من هذه برجولية. انا اكثر واحد يلزم الساعة يعملوا له حل بالرسميه. عندك zéro الساعة، zéro علمني البهام، انا zéro خويا، هو zéro يكمل القضية نتاعو، يطلع البركون يكمل القضية، كل ما ينقز يا نوفل والله كل ما يعمل هكا يجي على الحصان بالضبط. لا نهار فاتوا لا نهار جاب مخر. جربت هذه قسما بالله، عندنا زيتونه في البلاد في مدنين وعندنا جحش ركعت الجحش والله وركشت فوق الزيتونه عملت zéro، الجحش هو مشى déjà عنده لا انطلق طلع مش هو الجحش اللي مشى اللي ينقز حاسيل. واحد اخر زاد قهرني على الاخر، جاكي شان. كنت مغروم نكري في الفيديوهات قبل. وانا مغروم بك السروال بوغار قبل، تعرفوا السروال بوغار، صندال نيلون بلاستيك هذاك كي تنحيه تبقى بلاصته. والله اسمع، عملت عمايل باش نروح. احنا الساعة التوانسة بالله سامحني يحبوا يفرقونا هما تو، والله grave. اما احنا التوانسة الكل عشنا نفس الحاجات. باش نعطيكم حاجات كان كلام صحيح قولوا صحيح. ثم حاجات عملناهم التوانسة الكل اليوم مانيش فاهمينهم. مثلا ما ثماش تونسي اصيل ما دمغش واحد ولا تدمغ وما حطش البن. البن علاش؟ الله اعلم. لو في الخير هذه انا اليوم مانيش فاهم علاش البن نتاع القهوة. اي باهي البن على ما تفهمش علاش. ما ثماش تونسي ما قراش سواء في الابتدائي ولا في الثانوي ما خداش ستيلو فرغه من المصنع. يا معلم الناس كلها عورناه. ما ثماش ستيلو، ما ثماش ستيلو، ما هو بالحق تونسي ولا ستيلو بصراحة، فهمني. ما ثماش تونسي ما خداش ستيلو وحشاه في شريط وبدا يدور. كل لحظات تذكروها الشريط كي تبلع كاسيت القديم. معناتها ثم حاجات vraiment تاريخ مشترك. صحيت. ما ثماش تونسي الساعة ما خداش سروال جين قصوا في الصيف شورت. وعملناها بك الواحد تذكرها؟ اسمعني بالجبال يا ودي، ثم حاجات مش normal. ويني هذيك؟ ويني يا حسر يا حسر؟ فهمتني؟ عندك جاكي شان زاده لا احترمه، خاطر جاكي شان لا والله لا نحترمه ونقولها له. ويني الكاميرا؟ اهو جاكي شان ما نحترمكش خويا. OK، خاطر جاكي شان ضريتني على الاخر على الاخر. خاطر مرة جاكي شان جاب له المتر نتاعو دلاعه، ريناه بومبا على صوابعه هكا، عمل بومبا على صوابعه. والله يا نوفل ليش عملتها؟ لا جاب دلاعه مالك نقبها دلاعه. جربتها بابا جايب دلاع ليبيا كل عرفتوا؟ يا ودي بمطرقه ما يتقصش، ومن غير ما سخنت يشوف مون حتى عملت اقعد غادي. ليه؟ ليه؟ بيت ديكامتر مربع علاش قريناه يا سيدي؟ انا تجاوبوني 10 ملايين تونسي علاش قرونا الديكامتر مربع؟ يا ودي التونسي maximum حلم حياته 120 متر مربع يسكن فيه. تقري فيه في الديكامتر مربع الوين خساير؟ قري اربعة من الناس ينجموا يوصلوا للديكامتر مربع. باهي باهي e accent aigu علاش تقريني فيه؟ à la fin e gêné، à la fin e accent aigu هذيك. والله كليت على تريحتين هذيك. يا سيدي انا قاري نعرف مثلا اعطيني فازة بال e accent aigu تي حاسيلو ما عليناش. يا سيدي انا قاري ال e accent aigu نعرف نكتبه، وفي عركة لحمه عركة في الحومه وجاني واحد راسه قدك واعطاني دماغ، نقول له والله à la fin e accent aigu. ثم حاجات لازم بصراحة. وشنو هي مدرسة الحبيبة من بيتنا قريبه؟ بالحق شنو هي مدرسة الحبيبة من بيتنا قريبه؟ هذه ثم مدارس لليوم 6 كيلومتر على الدار. وانا الفتى النظيف ومهذب، هذا مهذب ولا لا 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 voilà تبدا خنينته هكا ويغني مهذب ولطيف c'est vrai. وال o ماكشي بك. تونس الكل تغني فيها o ماكشي بك، عليه يا رسول انا bac plus deux نغني فيها o ماكشي بك. ثم حاجات نوفل بصراحة ما تتعداش. donc الجيل هذا الكل تحب تعمل له شكسبير؟ اللي عشنا هذا الكل بعد تقول لي مسرحية شكسبير. تتي عني، عليه تتي في عني. كخه بالله ايش معناتها كخه الساعة؟ كخه يا مدام grave راهو، والله ايش معناتها كخه؟ خبره تبارك الله هذيا. الخبرة تتكلم. بالحق راهو عليس. انا تعرف علاش فرحان بالبرنامج هذا؟ لانه البرنامج هذا تورثته اجيال، معناتها تبارك الله المدام بنتها جابت بنيه وبنتها الاخرى جابت بنيه، معناتها vraiment ثم خمسة قرون.